السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، كي دايرين مع الصحة؟ هانيين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. أخواتي مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم إدارة المصروف وتنظيم المطبخ مع أسماء. المهم أخواتي، كيف كتعرفوا أنا كنشارك معكم أي حاجة درتها من في اي حاجه، يعني في ملي كنبغي ندير شي تحدي او لا ندير شي حاجة راه كنقول لكم يعني اشنو غندير. هنايا اخواتي غادي نشارك معكم واحد التحدي ديال رمضان او حصلت رمضان اللي كنت درته في شهر 4، يعني في العيد العام اللي فات. الحمد لله والشكر لله اخواتي، قدرني الله انني غادي نشاركو معكم. كان بامكاني اخواتي نحلو ما نشاركوش معكم، ولكن غادي نحطو هكا على حسابيه الاخوات اللي ما كيحفزوش راسهم، اللي ما كيتحداش راسهم في حتى شي حاجة. هذا الفيديو اخواتي المهم يعني المهمة ديالو هو انه يدير فيك النفس وتبقاي ديري تحديات كما كنشجعكم على القرعات. حتى هذا التحدي هذا اللي هو ديال رمضان، خصوصا في ظرف هذا الغلاء، انا كنشجعكم انكم ديروه ولو باي مبلغ، خصوصا اخواتي في من يلاه كيفوت هكا العيد ديال هكا رمضان، حطوا فيه اللي قسم الله. المهم انا كنت كنحيد 50 درهم كنلوحها كل شهر، واللهم لك الحمد اخواتي. مثلا واخا ما نحطش في شي شهر مزيره فيه الشهر الاخر ضروري كنحط ليه داك 50 درهم اللي ما كنتش حطيت، يعني كسلف كنردها كنحطها. واحد الشهر اللي تقريبا انا درت فيه 40 درهم صافي. هادشي اللي كاين، انا باقا عاقلة على كلشي لانني كنت كنقيد وعارفه شنو شحال كنحط. المهم اخواتي راه هذا الفيديو كنت دايرة ليه الصوت وصوره، يعني الصوت، ولكن الوليدات ديالي الله يحفظهم كانوا حدايا ومع الصوت الضحك وهذا ما خلاونيش انني المهم ندير لكم الفيديو هكا بالصوت. صافي اضطريت انني نحيد الصوت. هنايا كنت باغا علاش اخواتي ما المهم ما درتش داك الصداع، لانني كنت قلت لكم بغيت نمونطي نخلي لكم الصوت، ولكن في الاخر فاش جيت نتصنت جاني الصوت ديال هاد الصداع هذا ما غاديش غيبرزتكم. صافي وانا نحيد الصوت وسجلت صوت اخر. هنايا كيف كتشوفوا المهم هنايا كنحل غير بشوية لانه صعيب صراحة، وواحد الحماس واحد صراحة كتكوني فرحانة ملي غادي تحلي واحد التحدي، خصوصا انه تحدي درتيه بمجهودك الخاص. وكنشجعوا راسنا اخواتي، وكنشوفوا اخوات اخرين حتى هما يا تبارك الله اللي كيتشجعوا وكيشجعوك انك ديري حصالات وتحديات. وحتى انا اخواتي كنتمنى اي وحده شافت هذا الفيديو تدخل معايا في شي تحدي هكا نديروا حصالات اخرين باذن الله. هنايا كيف كتشوفوا هنايا طاحت هاد 5 دراهم هي الاولى، هذه ديال بنتي كانت في الاول فاش شريت الحصاله مشات حطات هذيك 5 دراهم وكنت كنقول لها لا وهذا وهي تحطها. صافي من تماك يعني هي اللي بدات بالحصاله، يعني كنت درت فيها ديك 5 دراهم. وانا كما قلت لكم كندير 50 درهم لان كان التقسيم ديالي واضح وكنت كنشاركو معكم كنقول لكم دائما 50 درهم اللي كنبقى ندير. المهم هنايا بسم الله توكلنا على الله، نطلبوا من الله سبحانه وتعالى الصحة والسلامة ونصرفوهم في هنا ان شاء الله. وكما تنقول لكم راه التحديات زوينين، وخصوصا دابا في هذا الغلاء. انا راه غادي علاش صراحة حليتها لانني محتاجه انني غادي ندير هكا الصفوف اولا الزميطه ولا كل واحد شنو كيسميها. صافي انا بالنسبة ليا واحد السيدة من العائلة ديالي خدات ليا هكا جنجلان باقي ما خلصتوش، قلت غادي نخلصو من هاد الحصاله هادي باش يعني راه بدا كيغلى كيتزاد في الثمن. شحال هادي راه كان غير ب 550 جنجلان داك البلدي، ولا البلدي كان ب 550 ما خديتوش في ديك الوقت مع الاسف. ايوا المهم يعني كل وقت وقته، الانسان يخدي الا كان عنده الفلوس يبقى يشري الحاجة ملي كتكون رخيصة. المهم هادشي اللي كاين اخواتي، داكشي علاش حليت هاد الحصاله باش انني نشري بها داكشي اللي خاصني، واكيد ما غاديش نخسرهم كاملين غير في قوام ديال سلو، لانني غنخسر منهم غير واحد 150 درهم ولا 120 لان عندي جنجلان باقي بزاف د الحوايج. المهم غنعاون وصافي. وما هادشي اللي كاين اخواتي كما تتشوفوا هنايا. راه كنت كنضحك معكم وكنهضر معكم فاش كنت كنحل هاد الحصاله، ولكن للاسف الصداع ديال الدراري وهذا ما بغيتش نخلي الصوت، صافي اضطريت انني نحيدو. بالنسبة لهاد 100 درهم اللي كتشوفوا كنت واحد الشهر مزيره ما حطيتش، وجا الشهر الثاني ولحت فيه هنا 100 درهم. هادشي اللي كاين هنا تشوفوا عندي بزاف ديال 50 درهم. ايوا هادشي اللي كاين. وكما قلت لكم اخواتي. لو كان زيرت راسي مثلا، لانني كنت كنهز شي ظرف ولا غادي ندير كثر من 50 درهم. ولكن الانسان ما يضغطش على راسو بزاف. بين وبين اخواتي نديرو تحديات، نديرو بزاف ديال الحوايج، ولكن على قدر المستطاع ما نتزيروش وما نكلفوش على راسنا بزاف. هنايا اخواتي نزلوا في الكومونتيرات كتبوا لي واش درتوا حصالات حتى نتوما، درتوا تحديات هكا ديال رمضان حليتوهم، حيت بزاف البنات كانوا كيقولوا لي راه دخلنا معاك في الاول فاش انا يلاه درت فيديو في شهر 4 ديال العام اللي فات، وقيلا درتو في شهر 5 هكاك. اما فاش يلاه بديت هكا الحصاله ما كنتش بديت مع ما شاركتش معكم الفيديو. ايوا المهم اخواتي هنايا على الخير، الحمد لله والشكر لله. هادشي اللي لقيت في هاد الحصاله اللهم لك الحمد، يعني مفرحني وبارك الله يجعل شي بركة. الانسان يقنع باللي كاين. كون ما كنتش كنجمع اخواتي، يعني فين شكون اللي غيعطيك مثلا هذا المبلغ هذا؟ ما كاينش اللي غادي يعطيه لك، خصوصا في هذا الوقت. نتوما خذوها كتجربة ليكم. شكون اللي غادي يمد لك مثلا يعطيك غير واحد نص كيلو ديال الجنجلان او لا واحد نص كيلو ديال الكاوكاو يقول لك هاك عاوني به راسك؟ هاد الوقت صعابت ومشى داكشي اللي كنتو كتعرفوا شحال هذا. انتما كيف كتشوفوا 300 درهم 350، راه حسبوا بعينكم اخواتي. كما قلت لكم راه غير حيدت الصوت. المهم عندي هنايا في المجموع كامل 10800 اللي هي 540 درهم، قريبه ل 11000 ريال. خاصها غير واحد 10 درهم، لانني الشهر اللي فات حطيت فيه غير 40 درهم. هادشي اللي كاين اخواتي، اللهم لك الحمد. الحمد لله والشكر لله، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. انتم كيف كتشوفوا اخواتي، يعني راه الحساب باين الحمد لله. وهكا اش غادي نقول لكم اخواتي، كما قلت لكم اخواتي المصداقية هي كل شيء. وكما تنقول لكم دائما راه كل واحد كيحسب الله سبحانه وتعالى. هادشي راه كنت كنحط كل شهر، راه ماشي زعما غنجي ونحط باش نبين لكم هاد المبلغ، لا اخواتي الحمد لله والشكر لله. قدرني الله انني درت هاد المبلغ ولو بسيط بالنسبة للاخوات اخرين غيجيهم مبلغ صغير، ولكن الحمد لله هذيك مثلا 540 درهم ما كاينش اللي عطاها لك، اللي هي 10800، يعني شكون اللي عطاها لك؟ الحمد لله غادي نقضي بها بزاف د الحوايج الحمد لله. غادي نخسر فيها واحد 150 درهم بداكشي ديال قوام الصفوف، لانني غندير غير شوية. وكذلك غادي نخليهم باذن الله لا نبغي شي حاجة او لا ان شاء الله. راكم عارفين انا ما دايراش تحدي ديال الملابس هاد 4 شهور، راكم عارفين قلت لكم غادي ندخل في تحدي، واحد التحدي ديال شوية تقشف غادي نزير راسي، لذلك ما درتش تحدي ديال الملابس. ان شاء الله حتى تفوت شهر 6 عاد باش نبدا في التحديات ديال الملابس نرجعهم، لانني مزيره شوية راسي. وهاد يعني دابا ملي كاين عندي هاد المبلغ هذا ما غنخسروش كما قلت لكم كامل، غنخلي منه واحد 300 درهم حتى نزيد عليه، وغادي نكسي وليداتي نشري لهم شي حاجة هكا، كنمشي غير على قدي، هما غير جوج وليدات نخسر عليهم واحد 150 درهم الواحد او لا 170 درهم، علاش لا. المهم انا كنصارحكم اخواتي بداكشي اللي كاين، داكشي اللي كيدور في دماغي راني قلت لكم. وكما تنقول لكم دائما، يعني في الاول يعني فاش بديت انا هاد الحصاله فاش كنت يلاه درتها جاوني بزاف ديال التعاليق وعلى مالنا ورمضان باقي بعيد وعلى مالكم على هاد الشيء وهذا، يعني وكنشوف عاوتاني بزاف البلايص كيكونوا انتقادات. ولكن اخواتي راه في هاد الوقت الا ما زيرتيش راسك وما فكرتيش راسك ودرتي تحديات وفكرتي العيد الكبير وفكرتي رمضان وفكرتي هكا زيت العود وتفكري هكا القمح والمدرسة والدخول المدرسي، راه كاينين الناس اللي كيديروا الورقة والستيلو كيفكروا العام كامل شنو غيديروا فيه باش ما يتزيروش، باش ما يديروش كريديات. وانا كنعرف الناس هكا في رمضان راه كدير كريدي، كيبقاو يدخلوا الحوت هكا اللحوم كياكلوا اكثر من ديك الميزانية اللي كيشدوا. انا فيا واحد الطبيعة واخا يكون مول الدار واخا نكون غير انا اللي كنصرف الحمد لله والشكر لله، كنمشي غير على قدي شوية بشوية اللهم لك الحمد، كندير شي حاجة صحية وكندير لوليداتي داكشي اللي كيبغيو على قدي الحمد لله. يعني لبس قدك واتيك، هادشي اللي كنعرف انايا الحمد لله. وكما تنعرفوا رمضان راه كتاكلي غير شوية وكتشبعي. ماشي انا مثلا درت هاد الحصاله هادي راه غادي نديرها عاوتاني مثلا غير الاكل، لا كما كتعرفوا الزميطه ولا السفوف راه صحي وكيكون زوين هكا للسحور. هادشي اللي كاين اخواتي. هنايا. الى وصلتوا حتى لهنا ما تنسونيش من اللايكات وال partage فضلا وليس امرا، وما تنسونيش من التعاليق ديالكم وتقولوا لي فين واصلين اخواتي، واش فتحتوا الحصالات ديالكم، والمهم فين واصلين. المهم وصلنا لنهاية ديال الفيديو، والى اللقاء الى فيديو قادم اخواتي، وشكرا لكم جميعا. مع.